السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نوجد لكم واحد العصير ديال الليمون الحامض، كيجي زوين بزاف ومنعش وكيخرج لنا كميه كبيره من العصير. نستغلوا هذا الموسم ديال الليمون الحامض اللي متواجد بكثره، ونحضروا كميه كبيره ونحطوها في قريعات صغار، نحطوها في المجمد باش هكا يكون عندنا ديما موجود. عندي هنايا 5 كيلو ديال الليمون ديال الحامض، وعندي قالب ديال السكر. انا هنا حطيته في الماء وغادي نغسلوه بواحد 2 معالق ديال البيكربونات باش يتحيدوا دوك المواد الكيماويه اللي عالقه فيه. ومن بعد غادي نحكلو هاد القشره الصفراء اللي من الفوق، غير القشره الصفراء، ونرجع لكم من بعد. انا هنا حكيت الليمون كامل، حكيت له غير القشره الصفراء الفوقانيه. هادو هما القشور ديالو. دابا غادي نعصرو، نزيد عليه السكر ونحطو في الثلاجه، ومره نحركه وحتى الغدا ان شاء الله عاد نصفيه من القشره ديالو ونوضعوه في قريعات. هذا هو العصير اللي عصرته. انا هنا حطيته على ديك القشره اللي كنت حكيتها من قبل ديال الحامض، وغادي نحط عليه السكر اللي هرستو قطع صغيره. يمكن لكم تعوضوه بسنيده، صح انا بالنسبه ليا الاحسن السكر باش يجي عاقد بحال السيرو. نحطوا عليه السكر، السكر كيبقى حسب الذوق، اللي ما يبغيش السكر بزاف ينقص من القالب ديال السكر. بالنسبه ل 5 كيلو كيجي فيها قالب هو هذاك، 5 كيلو ديال الحامض مع قالب ديال السكر كتجي نيشان. نبقاو نحركوه مره، اما نحطوه في الثلاجه او نخليوه برا ونبقاو نحركوه مره، نخليوه ليله كامله. بعد عاد نصفيوه من داك القشور، نحطوه في قريعات. هذا هو مركز الليمون اللي حصلت عليه بعد ما بات ليله كامله في الثلاجه. كنت مره كنحركوه حتى يذوب داك السكر كامل، ومن بعد صفيته في هذه الصفايه. حصلت على هذا السيرو كما كتشوفوا كيجي عاقد. وهاد القشور ما نلوحوهمش، احتفظوا بهم، نديروا بهم الكيكات او الحلوى. يمكننا نديروا اما في قريعات الا كان عندنا القراعي، ما عندناش نديروه في هاد الميكا ديال المجمد ونوضعوهم في المجمد. هاد القريعه كدير لنا 2 يوترو ديال العصير ملي كتوجد، ملي نحتاجوها نديروها في 2 يوترو ديال الماء، وها العصير عندنا واجد. وشكرا على المتابعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.